شلونكم، شلون صحة؟ وياكم اخوكم كرار من قناة كرار المالكي. واليوم جايب لكم طريقة تجميع dark elixir barbarian و archer و healer، وان شاء الله تعجبكم. وهسه نشوف الهجمات واهجم وياكم live. هاي اول هجمة. ننظف المكان، نفتح السياج اليم النفط، ذب barbarian archer تنظيف، نذب الملك والملكة والهيلرات، ونذب ال barbarian وال archer. سنة اذتنا عن كلش القنابل، ذب لهم تسريع. مثل ما تشوفون شباب 2200 barbarian و archer. باك شباب. هسه نشوف الهجمة الثانية وإن شاء الله تعجبكم. هاي تحت الطريق، نظفت المكان، ذب نص archer نص بربري، ذبت الملك الملكة والهيلرات، ذب لهم شفاء، شغل طاقة الملك قبل ما يوصل النفط، ذب لهم تسريع. مثل ما تشوفون هاي اجتنا 1800، وتفيدكم اكثر شي تجميع الكؤوس. باك شباب، رجعنا لكم والهجمة الثالثة. 5000 barbarian archer و healer. فتحت الطريق، نظف المكان، افتح السياج، barbarian archer healer ملكة، لبت لهم شفاه هنا تسريع. مثل ما تشوفون شباب نجمتين و5000 نفط. وقرية تاسع max. شباب لا تنسون ال like وال subscribe وال share، وان شاء الله يعجبكم المقطع. هسه شباب خلينا نهجم live. هذا الجيش 80 بربري، 4 جاسوس، 76 archer، 4 healer، والملك والملكة، و4 زلزال وتسريع وشفاء. أو تقدر تشيل زلزال تاخذه من الدعم. هاي القرية وارجع لكم. باك شباب، رجعنا لكم بعد ما لقينا القرية هاي. خلينا نهجم، ننظف الطريق. ملك وملكة، 4 healer تحت السياج، بربري archer بربري. مثل ما تشوفون. شغل طاقة الملك. واخذنا ال dark. مثل ما تشوفون شباب، خل الملكة من تموت. 2000 شباب، يعني طريقة مضمونة تجميع ال dark وسهلة، وهم تجمع كوس. مثل ما شفتوا شباب، هاي الهجمات 2000، ب2200، ب1800، ب5000، يعني يصير 11,000 بأربع هجمات. طريقة مضمونة. هسه أعلمكم شلون تطلعون بكل ثكنة healer، بكل ثكنة مفجر سور، 40 بربري، ب40 بربري، 28، 38 آسف، 38. والمشاريب سريع وشفا، و4 زلزال. وإن شاء الله تعجبكم، ومع السلامة. لا تنسون ال like وال subscribe وال share. تحياتي لكم.